تخيل معايا، في تيشيرت أو جزمة رياضية تقدر تقسم العالم نصين، نص بيقول أنا نايكي والنص التاني بيقول أنا أديداس. القصة دي مش مجرد براندات، دي حرب مشاعر، تاريخ وأسطورة بدأت من أخوين اتخانقوا في ورشة صغيرة في ألمانيا وانتهت بمعركة عالمية في الملاعب والشوارع وعقول الناس. القصة بدأت في ألمانيا مع أخوين أدولف ورودولف داسلر. الاتنين أسسوا مصنع أحذية صغير، لكن خلاف عائلي فرقهم. أدولف أسس أديداس ورودولف أسس بوما. الغريب إن المنافس الحقيقي لأديداس ما كانش بوما، لكن عملاق جديد جاي من أمريكا اسمه نايكي. نايكي ظهرت في السبعينات بروح متمردة بشعار ثوري Just Do It، فلسفة بتقولك اتحدى نفسك مش أي حد تاني. في المقابل أديداس كانت بترمز للتاريخ والاحتراف، من نجوم كرة القدم لبطولات كأس العالم. في الثمانينات والتسعينات الحرب اشتدت أكتر. نايكي سيطرت على السوق الأمريكي لكرة السلة مع مايكل جوردن وصنعت أسطورة إير جوردن. أديداس مسكت كرة القدم من أوسع أبوابها، كأس العالم وأكبر أندية أوروبا. المعركة ما كانتش بس في الملاعب، لكن في عقول الناس وقلوبهم. نايكي بتبيع لك الإلهام، غلب نفسك. أديداس بتبيع لك الأصالة، كل لحظة على أرض الملعب ليها قيمة. المثير إن الاتنين كسبوا. نايكي النهاردة هي أكبر براند رياضي في العالم. أديداس رغم إنها رقم 2 فضلت محافظة على تراثها وقاعدة جمهور وفي. وده بيثبت إن المنافسة مش معناها نهاية طرف، بالعكس أحيانا المنافسة هي اللي بتخلي الكل يطلع أقوى. الدرس هنا، البراند اللي يعرف يربط نفسه بمشاعر الناس يكسب ولاء أقوى من أي منتج. وسؤال ليك، لو عندك تيشيرت واحد بس تلبسه طول حياتك، هيكون عليه صح نايكي ولا ال3 خطوط أديداس؟ اكتب رأيك في الكومنتات، وما تنساش تعمل سبسكرايب علشان ما تفوتش باقي حلقات حروب البراندات. لايك لو الفيديو عجبك، شير مع صحابك اللي بيحبوا الرياضة والماركتينج، وتابعنا في سلسلة صراعات البراندات على قناتنا براند RX.